السلام عليكم. اليوم نحن راح نتكلم عن 3 فوائد ممكن أي مصور أو مصور يقدروا يستفيدوا منها لو قدروا إنهم يشتغلوا على برنامج بيسمح لهم إنهم يعدلوا فيه مساحة العمل أو نحن نسميها الwork space. 3 فوائد اللي عم نتكلم عنها اليوم اللي هي ترتيب الأدوات بحيث إنه تسمح لكل مصور ومصور بإنهم يعدلوا الأدوات أو يرتبوها بحيث إنه يكون تسلسل أسلوب العمل سريع ومرن. رقم 2 تقليل التشويش على العين بحيث إنه نقدر نحذف الأدوات اللي ما بنستخدمها في معظم الأوقات ونحافظ فقط على الأدوات اللي بنستخدمها دائما. رقم 3 واللي هي أهم، توفير الوقت بحيث إنه ننجز المهام بشكل سريع ونسلمها للعميل بشكل أسرع، أو يكون لدينا وقت كافي لإنجاز بعد إنجاز المهام الأولى أو الرئيسية عشان نقدر نرسل الصور لبرامج أخرى لتعديلها، تنظيفها أو حتى تلوينها. اليوم نحن عم نتكلم عن برنامج كابتشر 1، واللي ما بيعرف شو هو البرنامج فهو برنامج لإدارة وتعديل الصور الفوتوغرافية. أكبر مثال شبيه فيه اللي هو برنامج أدوبي لايت روم. طبعا البرنامج غني عن التعريف في قوته وتنافسيته مع البرامج الأخرى. طورته شركة فيز 1، وهي شركة معروفة في إنتاج كاميرات الميديوم فورمات. اللي حابب يعرف معلومات أكتر عن هذا البرنامج أو كيفية استخدامه فأنا عملت فيديو تقريبا من سنتين. البرنامج أو الفيديو بيعطي مقدمة سريعة في كيفية استخدام البرنامج. طبعا راح أترك لكم الرابط في أسفل الفيديو. اليوم راح نحن نتكلم عن ميزة واحدة من ميزاته الكثيرة اللي هي ميزة تعديل أو تخصيص مساحة العمل لما يتناسب مع أسلوب عملكم. خلينا ننتقل للبرنامج نتكلم عن أقسامه الأربعة الرئيسية، كل قسم بإمكانياته وميزاته، وبعدها حنتكلم إنه كيف ممكن نغير مساحة العمل لما يتناسب مع أسلوب عملكم أو اللي هو اللي اسمه work flow. خلينا ننتقل مع بعض. قبل ما نبدأ في شرح الأقسام الأربعة لمساحة العمل، فللناس اللي حابين إنهم يتابعوا معاي فأنا موجود على مساحة العمل الافتراضية لكابتشر 1. نقدر نوصلها عن طريق Window Workspace Default. طبعا هنلاحظ إنه في مساحات عمل أخرى مقترحة من قبل البرنامج هنلاقيها في نفس المكان، بالإضافة لمساحات عمل إذا كانت موجودة عندنا ومخزنينها هنلاقيها في نفس هذا المكان. ننتقل الآن ونشرح أول قسم من أقسام مساحة العمل اللي هي شريط الأدوات اللي موجود في أعلى البرنامج أو بالإنجليزي اسمه تول بار. لإخفاء الشريط بالكامل بإمكاننا نروح على View تول بار، ولإظهاره نروح لنفس المكان. لتخصيص الأدوات اللي موجودة على الشريط أو إزالتها أو إعادة ترتيبها بإمكاننا نضغط يا إما على المساحة الفارغة ونضغط بالزر اليمين على Customize Toolbar، أو من View Toolbar نلاقيها تحتها Customize Toolbar. إذا ضغطنا عليها بيعطينا جميع الأدوات اللي بتسمح لنا إنه نضيفها لهذا الشريط أو حتى نزيلها. لإضافة أي أداة نسحبها مباشرة للمكان المناسب، بإمكاننا أن نحركها لأي مكان نحن بنحب. لإزالتها بإمكاننا إنه نسحبها إلى الخارج، بإمكاننا إنه نعدل أو نعيد ترتيب الأدوات حسب الرغبة. وأخيرا بإمكاني إني أضيف مساحات بين الأدوات للترتيب. بعد ما نخلص بإمكاننا نضغط على Done، واللي حابب إنه يسترجع الأدوات الافتراضية من Capture One فقط كل ما عليه إنه يسحب الشريط الافتراضي اللي موجود، بإمكانه إنه يسحبه، وبالتالي بيقدر يسترجع الأدوات الافتراضية اللي كانت موجودة سابقا. بعد ما ننتهي بإمكاني إني أضغط Done. والآن نتكلم عن ثاني قسم من أقسام مساحة العمل اللي هي Tools اللي موجودة على يسار البرنامج. Tools عبارة عن الأدوات اللي دائما نستخدمها في تعديل الصور، ولكن تم توزيعها ضمن حقول موجودة في أعلى القسم. كل قسم بيحتوي على أدوات تتناسب مع بعضها البعض.
طبعا بإمكاني إني أعيد ترتيب الأدوات أو الحقول اللي موجودة في الأعلى بالضغط على زر كوماند للماك، كنترول للويندوز، والسحب يمين يسار. إذا حابب إني أضيف حقل جديد بإمكاني إني أضغط على الثلاث نقط Add Tool Tab، Custom Tool Tab، نعطي الحقل اسم مناسب، أيقونة مناسبة، وبهيك نكون أضفنا حقل جديد. لإضافة أداة جديدة لهذا الحقل بإمكاني إني أضغط بالمساحة الفارغة بالزر اليمين Add Tool ونضيف الأداة اللي بنشوفها مناسبة لهذا الحقل. لحذف هاي الأداة بإمكاني إني أضغط على 3 نقط Remove Tool. ولإزالة الحقل بالكامل بجميع الأدوات اللي بتكون موجودة مخزنة فيه بضغط على الزر اليمين Remove Tab. هنلاحظ في بعض الأماكن من الحقول إنه في عندي خط أسود عريض، فهذا يعني إنه جميع الأدوات اللي موجودة أعلاه هي عبارة عن أدوات ثابتة غير قابلة للحركة، مقارنة بالأدوات الموجودة أسفله هي عبارة عن أدوات تتحرك من الأعلى إلى الأسفل. بإمكاني إني أثبت أي أداة من الأدوات هي بسحب الأداة بالكامل إلى أعلى الخط الأسود، وحنلاحظ إنه الأداة صارت ثابتة مقارنة بالأدوات الأخرى. بإمكاني أيضا مثل ما شفنا من شوي بإمكاني إني أسحب أي أداة وأعيد ترتيبها، وكابتشر 1 ذكي بشكل كافي إنه يقدر يتذكر كل أداة بترتيبها مثل ما نحن خزناه. بإمكاني أيضا إخفاء القسم عن طريق View Tools. لإظهار القسم بإمكاني أروح إلى نفس المكان أو باستخدام الاختصار على الكيبورد Command T للماك، Ctrl T للويندوز. أحد الأسباب اللي بتجعلنا إنه نخفي قسم من أقسام مساحة العمل هي الحصول على عرض كافي للصورة اللي بنشتغل عليها. هنلاحظ مثال، هاي الصورة محصورة بين قسمين يمين ويسار، وإذا كنا بحاجة إلى عرض أكبر فحنضطر في بعض الأحيان إلى إخفاء قسم من أقسام Capture One. مثال على ذلك Tools، بإمكاني إني أخفيها مثل ما حكينا بالضغط على Command T أو ضغط على خيار Tools، وبالتالي بيعرضنا الصورة بمساحة عرض كافية. ولكن كونه قسم Tools هو قسم مهم جدا للتعامل معه بشكل دائم، فما بنقدر إنه نخفيه طول الوقت. ففي طريقة أخرى اللي هي View Customize Tools Auto Hide Mode. Auto Hide Mode بيسمح لي إني أستمر بعرض الصورة بحجم كبير، ولكن إظهار Tools بإمكانه إنه يتم عن طريق تحريك الماوس إلى هذا السهم مباشرة. قسم Tools بيظهر، بإمكاني إني أعدل عليه، مجرد إني أحرك الماوس بعيد عن القسم بكامله بيختفي. بإمكاني أيضا إني أحرك قسم Tools بكامله للناس اللي بيحبوا من اليسار إلى اليمين، طبعا عن طريق View Customize Tools Place Right. فالقسم اللي كان موجود سابقا على اليمين بينتقل لليسار لإعادة مكانه من نفس المكان. View Customize Tools Place Left. القسم الثالث من أقسام مساحة العمل اللي هي الفيور، اللي بتعرض لي الصورة اللي بنشتغل عليها حاليا في منتصف البرنامج. بإمكاني إني أحولها لتعرض لي جميع الصور اللي موجودة أمامي بحجم مصغر. طبعا التحويل بينهم بيتم عن طريق الضغط على الاختصار الخاص فيها اللي هو G. طبعا من الأشياء اللي ممكن أعدلها على الفيور، أولا خلفية الفيور من رمادي غامق بالضغط على الزر اليمين بإمكاني إني أحول لأسود أو وايت أو اللون المناسب. طبعا اختصارها موجود أيضا في View Customize Viewer Background Color، والألوان موجودة أمامي. من الأشياء الأخرى اللي ممكن أعدلها في الفيور اللي هي إخفاء labels اللي موجودة أسفل الصورة.
طبعا الليبلز بتعرض لي 3 أشياء رئيسية: اسم الملف، تقييمه، والإعدادات اللي تم استخدامها لالتقاط الصورة. طبعا هاي الأشياء مكررة أمامنا. إذا حابب تعرض البراوزر اللي موجود على اليمين، فالريتنج هو موجود، اسم الملف أيضا موجود، وإعدادات الكاميرا موجودة على الهيستوجرام. فبإمكاني إني أخفي الليبلز بالكامل عن طريق View Customize Viewer Labels. ميزة أخرى ممكن أضيفها للفيور اللي هي Margin، موجود أيقونتها على شريط الأدوات الخاص بالفيور، فهي بتسمح لي إنه تعطيني مساحة سلبية أو نحن نسميها Negative Space لتبعد عن الأدوات الموجودة يمين ويسار، وهذا بيسمح لنا إنه نشوف الصورة بشكل أفضل بعيد عن الأدوات اللي بتكون قريبة لإلها. طبعا مثل ما قلنا إنه الأيقونة موجودة في شريط الأدوات الخاصة بالفيور، بإمكاني أضغط عشان أفعلها وأطفيها. نفس المكان موجودة أيضا في View Customize Viewer Proof Margin، أو الاختصار تبعها X. أيضا بإمكاني إني أخفي شريط الأدوات بالكامل إذا حابين عن طريق View Customize Viewer Tool Bar، ولإعادتها من نفس المكان. القسم الرابع والأخير اللي هو مستعرض الصور موجود على يمين البرنامج، اللي اسمه بالإنجليزي براوزر. نوصل له عن طريق View براوزر، أو اختصاره كوماند B للماك، كوماند كنترول B للويندوز. من الأشياء اللي ممكن نعدلها على البراوزر اللي هي أولا شريط الأدوات الموجود في الأعلى بيعرض لي بعض المعلومات كإعادة ترتيب الصور حسب الاسم، حسب التاريخ، تقييم، أو ترتيب تصاعدي أو تنازلي. للناس اللي ما حابين إنه يشوفوا هذا شريط الأدوات بإمكانهم إنه يروحوا إلى Customize Browser Toolbar ليخفوه. أيضا من الأشياء اللي ممكن نعدلها على البراوزر إنه تحريكه من اليمين إلى الأسفل عن طريق View Customize Browser Place Below، ولإعادته بنفس المكان Place Right. بنفس ميزة Tools إنه بنقدر نخفيه بشكل تلقائي، أيضا نفس الميزة موجودة على البراوزر عن طريق View Customize Browser Auto Hide Mode. فمنلاحظ إنه البراوزر اختفى عشان يعطينا مساحة عمل كبيرة، وبنفس الحركة بإمكاني إني أحرك الماوس إلى السهم لإظهار البراوزر عشان أختار صورة أخرى، وبمجرد تحريك الماوس بيختفي. لإعادة إظهاره مرة تانية بإمكاني أروح إلى View Browser، وبالتالي يظهر بشكل دائم مثل التولز. والآن نحن جاهزين إنه نعدل مساحة العمل أو نخصصها لتناسب أسلوب عملنا اللي هي بنسميها الورك فلو. ولكن قبل ما أبدأ حابب إني أذكركم إنه التصوير الفوتوغرافي بشكل عام هو عبارة عن علم كبير جدا، ويشمل أفرع ومجالات كثيرة. حتى المصور بأسلوب عمله الخاص فيه يختلف بأسلوب عمله عن مصور آخر في نفس المجال، لذلك من الصعب جدا إني أشمله كله في فيديو واحد. كل ما علي بإمكاني إني أخصص مساحة العمل أمامكم لتناسب أسلوب عملي كمصور منتجات، وعلى أثره بإمكانكم إنكم تاخدوه كمثال تعتمدوا عليه لتشوفوا كيف ممكن تغيروا الورك سبيس الخاص فيكم ليناسب أسلوب عملكم في مجالكم الخاص فيكم. خلينا ننتقل للبرنامج ونشوف كيف ممكن نخصص الورك سبيس. كابتشر 1 ما عندهم مساحة عمل فارغة 100%، فما عندهم نقطة الصفر، ولكن بإمكاني إني أبدأ من نقطة معينة عن طريق استخدامي لمساحة العمل الافتراضية اللي موجودة عندهم، ومن بعدها بإمكاني إني أبني فوقها مساحة العمل الخاصة فيه. بإمكاني إني أبدأ بشريط الأدوات وأخصصه، فخليني أبدأ من اليسار: استيراد صور، استخراج صور، أنا بحاجة لإلهم. لايف ميزة أنا ما عندي إياها موجودة، اللي هي تحتاج إلى
subscription وربط مع الآيباد برو ما موجودة عندي، أنا في غنى عنها حاليا. ممكن أصغر المساحة. reset أنا بحاجة لإله. undo أنا بعرف الاختصار تبعه على الكيبورد أسرع، يمكنني أستغنى عنه. auto adjust اللي هو التعديل التلقائي أنا مو بحاجة لإله. يمين في عندي learn اللي هو في عندهم فيديوهات تعليمية موجودة على اليوتيوب، بإمكاني إني أروح على اليوتيوب وأشوفهم هناك، فأنا في غنى عنه. أصغر المساحة، الباقي ممكن أحتفظ فيه، وبهيك بكون أنا عدلت شريط الأدوات. أنتقل إلى tools، هذا راح يكون شوي كبير بالنسبة لإلي. أولا أيقونات حجمها كبير، بإمكاني إني أصغرها. بإمكاني إني أستغني، أو خليني بس أوضح لكم إياها عشان تكون واضحة بالنسبة لكم. library، هبدأ في library اللي هي بيعرض لي فيها الألبومات، ترتيبها أيضا مع الفلاتر والكلمات المفتاحية، فأعتقد كل حاجة هو موجودة. يمكن أنا بكون قدامكم فسوري. بتكلم عن الألبومات إذا كانت موجودة، الفلاتر إذا كانت موجودة، الكلمات المفتاحية. طبعا المساحة عندي إياها كبيرة، بإمكاني إني أصغرها. ممكن أروح medium size عشان أختصر المساحة، وبقدر بإمكاني أفتح بقية الأدوات. تمام. tethering أنا ما بحاجة له مباشرة بعد اللايبراري. tethering له علاقة بربط الكاميرا مع البرنامج والتحكم وإرسال الصور من الكاميرا إلى كابتشر 1. فكوني إني أنا بعدل الصور أكتر ما إني أصورها، فأعتقد يمكن أحتاج للتethering في آخر مرحلة أو في مرحلة منفصلة تماما، فممكن أحركها لآخر شي وأشوف تاني حقل اللي هو ستايلينج. أنا ما أعتقد إنه ستايلينج بيكون تاني حركة بأسلوبي، ممكن يكون التعديلات الرئيسية اللي هي adjust، أو يمكن يكون shape اللي هو بيكون متعلق بإعدادات الكاميرا مع العدسة، من تعديل الكروب، تدوير أو تعديل الدوران للصورة، أو إذا كان في عندي مشاكل في العدسة من diffraction أو chromatic aberration. كل هالأمور هاي بإمكاني إني أصلحها قبل ما أبدأ في تعديل الصورة عشان ما تأذيني أو ما تشوش علي. فمباشرة ممكن يجي بعدها adjust اللي هو التعديلات الرئيسية اللي أنا بستخدمها. قد يكون الوايت بالانس في غير محله بالنسبة لإلي لأنه متعلق بالألوان، فبإمكاني إني أشيله من هذا الحقل. ستايل براشز أنا ما بحاجة له حاليا في هذا المكان، فبإمكاني إني أشيله. layers طبعا بإمكاني أحتفظ فيه. exposure HDR levels curve موجودين. color balance أنا في غنى عنه حاليا، ليس في هذا الحقل بالنسبة لي. clarity dehaze متعلقة بتفاصيل فممكن أشيلها. بالنسبة لي remove tool vignette إلها علاقة بالعدسة، فكمان بشيلها من هون وبروح لشيب، بضيف أداة جديدة اللي هي vignetting لأنها متعلقة بالعدسة بالنسبة لي. وبالتالي هيك نكون انتهينا من وضع الأدوات اللي موجودة أمامي، بإمكاني إني أتحكم فيه وأشوف المهم بالنسبة لي. color editor طبعا في غير محله. black and white متعلق أيضا بالألوان في غير محله. تمام. نروح للي بعدها، بشوف في عندي style، في عندي refine، بشوف في تاب ناقص بالنسبة لي متعلق في تعديل الألوان، فبإمكاني إني أضغط على الثلاث نقط وأشوف إذا في عندي تاب متعلقة بالكالرز، فهي موجودة. طبعا هي مقترحة افتراضيا من البرنامج، بس بإمكاني طبعا أعدلها حسب الأرى مناسب. فبشوف إنه في عندي colors، بإمكاني إني أحركها مباشرة بعد adjust. بشوف أدوات الموجودة في colors، فبلاقي في عندي أنا base characteristics، بشوف الوايت balance موجودة طبعا لأنها متعلقة بالألوان. color editor color balance black and white.
normalize أداة أنا في غنى عنها حاليا. أعتقد حاليا إلى الآن كل الأدوات اللي أنا بشوفها موجودة في colors. تمام. بعد colors، بعد ما ألون ممكن أختار ستايل أضيفه للصورة. طبعا عن بعض المصورين ممكن يضيف الستايل أول وبعدين يبدأ يحط ألوانه وتعديلاته فوق الستايل، أو العكس. أنا بالنسبة لي ممكن أحط الستايل بعد ما ألون الصورة على كيفي، بكونه إني أنا ما بستخدم ستايلات بألوان كثيرة، ولكن هي عبارة عن emulation، فممكن أضيف مثلا إحساس فيلم الكوداك أو الفوجي إلى آخره. بعد الانتهاء من الستايل بإمكاني إني أعمل refine. صحيح، refine متعلق بالتفاصيل الصغيرة للصورة من sharpness، إزالة الضجيج أو noise reduction، إذا بحب إني أضيف فيلم grain، إذا في عندي مشاكل في البيربل فرنجينج ممكن أتحكم فيها، موار أو موير حسب ما الناس بيقولوها. تمام. هل في شي ناقص ممكن ألاقيه هون؟ أعتقد تمام. تethering بيكون متعلق بالكاميرا، ما فيني ما راح أكون ما راح أتعمق فيه حاليا كونه إنه مش رابط كاميرا بالبرنامج. ولكن في عندي حقل ناقص ممكن يكون export، اللي هو متعلق بتصدير أو تصدير الصور، اللي هو نفسه حاليا موجود في الأعلى. إذا ضغطت عليه بتشوف إنه في عندي شاشة جديدة بتفتح لي، أو نافذة جديدة بتفتح لي بأدوات موجودة أمامي. طبعا في كل مرة إنه إذا أنا بحاجة إني أصدر صورة لازم أضغط على الزر وأشوف الإعدادات اللي موجودة هون. ولكن إذا حبيت إني أختار عدة صور مباشرة وأروح أستخرجها بإمكانها إنها تظهر هنا، ولكن أنا ما بدي كل مرة أشوف شاشتين أو نافذتين مفتوحين فوق بعض. بإمكاني إني أضيف نافذة الإكسبورت أمامي عن طريق الضغط على Add to Tab وأشوف في عندي إكسبورت. بإمكاني إني أوسع وأحرك وأعيد ترتيبها لقبل التذرينج عشان أشوف أول شي أعتمد الصور أرتبها أعمل لها تقييم، فبعدها بشتغل على إعدادات العدسة والكاميرا، بعمل الأدجست أو تعديل الإكسبوجر كونتراست كلاريتي إلى آخره، بلون الصورة، بضيف ستايل إذا أنا عندي ستايل أو إني حابب إني أضيف ستايل على الصورة. بعدين عندي التفنيشات الصغيرة أو التفاصيل تعديل التفاصيل الدقيقة، ومن ثم استخراجها. طبعا حنلاحظ إنه عندنا نفس الإعدادات اللي موجودة أو نفس الأدوات اللي موجودة أمامنا هي نفسها اللي موجودة هون. فستايل بيفرق من شخص إلى آخر، هل بيحب إنه يشوف فقط نافذة استخراج الصور منفصلة عن البرنامج، بحيث إنه إذا حاسس إنه البرنامج نفسه مشوش للعين فبإمكانه إنه يستخرج نافذة خارجية، أو اللي حابين إنهم يشوفوا الأدوات تبعية استخراج الصور مباشرة أمامهم ضمن حقل من الحقول اللي موجودة. خليني أشوف الفيور طبعا التولز صارت كبيرة بالنسبة لإلي، فبإمكاني إني أصغرها إلى icons only، وبالتالي هيك صارت عندي إياها صغيرة. خلينا نشوف الفيور إلى الآن جيد. طبعا كان موجود الليبلز سابقا عن طريق viewer customize viewer. في عندي tool bar عفوا labels، إذا ضغطت بإمكاني إني أفتحه مرة تانية. ولكن أنا بالنسبة لي دام إني شايف التقييم نفسه موجود، اسم الفيديو اسم الملف موجود، والإعدادات موجودة على الهيستوجرام وقت لما أشتغل عليها، فما في داعي منها. فبإمكاني إني أخفيه عن طريق بتكلم عن فيور. تول بار تبع الفيور سليم، خلفية very dark عوضا عن البلاك، بإمكاني إني أغيرها في أي وقت. نشوف البراوزر إلى الآن جيد، ترتيبه حسب التاريخ، بالعكس بما معناه إنه لو استخدمت ريفرس حيبدأ يسميهم حسب تواريخ سواء تصاعدي أو تنازلي.
ولكن بالنسبة لإلي أنا حابب إنه يكون في عندي مساحة عمل كافية للصورة، كوني إني عم باستخدم حاليًا لابتوب، فبإمكاني إني أستغني عن البراوزر إنه يتم معروض أمامي طول الوقت عن طريق إخفائه بشكل تلقائي لا لا حتى أستطيع إنه أشتغل مباشرة على الصورة بحجم أكبر شوي. بعد ما انتهيت من تعديل الورك سبيس الخاص فيي بإمكاني هلأ لازم أخزنه، فلتخزينه بروح لنفس المكان في ويندو ورك سبيس وبخزن الورك سبيس سيف ورك سبيس بأي اسم نحب نرجع له مرة تانية. ف product كإيديتنج وليس كتصوير، مجرد تعديل الصور. ف work space بإمكاني إني أخزنه. طبعا هون بيقول لي إنه أنا في الأصل عندي work space موجودة في الأصل مخزنها، هل بتحب إنك تعيد تخزين فوقها؟ عادي بقول له يس، ما في مشكلة. فإذا رحت ل work space واستدعيت مساحة العمل الافتراضية ورجعت مرة تانية لمساحة العمل اللي خزناها اللي هي product editing workspace، بهيك بكون استدعيت الورك سبيس الخاص فيه. بس في نقطة حابب إني أتكلم فيها اللي هي الفرق بين مساحة العمل الافتراضية ومساحة العمل المخصصة. مساحة العمل الافتراضية دائما في تغير وفي تجدد فيها بسبب إنه كل إصدارة جديدة من كابتشر 1 إذا كان في عنا أداة أو ميزة بتلاقيها موجودة دائما على المساحة الافتراضية. حتى بعض الأحيان الأدوات بتتغير من مكان إلى آخر أو أيقونة الأداة أحيانا تتغير، ولكن مساحة العمل المخصصة تغييراتها أقل بكثير، إلا إذا كانت الأيقونة مثلا إذا تغيرت فهتلاقيها بشكل طبيعي إنها تغيرت عندك. ولكن بشكل عام الأدوات الجديدة اللي بتنزل مع كابتشر 1 ما راح تلاحظها كونه إنه عندك أنت مساحة عمل أو ورك سبيس خاصة فيك. فلذلك اللي بيشتغلوا على المساحة الافتراضية بيشوفوا دائما الجديد، بينما مساحة العمل المخصصة ما راح يشوفوا. الحل اللي هي إنه اللي بيشتغلوا بالمساحة المخصصة لازم يقرأوا شغلة بيسموها الريليز نوت، هي عبارة عن معلومات بتنزل مع كل إصدارة بيذكر لك الأشياء الجديدة اللي نزلت في البرنامج. طبعا بالنسبة لمساحة العمل الافتراضية حنقول إنه دائما هذا التغير والتجدد قد يكون عند بعض الناس أو بعض المصورين مشكلة، قد تشوش على العين، ترتيبهم قد يختلف فممكن ينزعجوا من أسلوب التغيير. فلذلك أنا ممكن أنصحهم في تركيزهم على تخصيص مساحة العمل أو الورك سبيس اللي خاصة فيهم، ودائما يكونوا متابعين أول بأول في الجديد عن اللي بيجي في كابتشر 1. واسمحوا لي قبل ما أنهي الفيديو إني أعلن عن فيديوهات بمحتوى مختلف ولكن متزامنة مع هاي الفيديوهات، مخصصة فقط للمصورين الجدد على كابتشر 1 أو بقالهم فترة بيستخدموه وبيواجهوا بعض المشاكل في تعديل بعض الصور بأسلوب معين. بإمكانهم إنهم يرسلوا صورهم لرابط راح أترك لكم إياه أسفل الفيديو، الصورة مع المشكلة أو التحدي اللي بتواجهوه، وراح أجمع الصور وأطلع فيها بفيديوهات أعرض فيها صوركم مع المشكلة وكيفية ممكن حلها باستخدام برنامج كابتشر 1، وإن شاء الله تعمل فائدة على الجميع. إن شاء الله تكونوا استفدتوا من هذا الفيديو، أشوفكم في فيديو آخر، والسلام عليكم.